السلام عليكم. أهم 3 وصايا وأغلى 3 أدعية للطلبة في هذه الفترة هذه. فيديو اللي جاء تحت طلب الوقت الرهين، واللي كل طالب إعدادي أو ثانوي أو طلبة ديال الكليات مقبلين على اجتياز الامتحانات النهائية، اللي الله يوفق كل واحد مقبل عليها بالنجاح والسداد إن شاء الله. فلهذا غادي نطرقوا لبعض النصائح والأدعية اللي غتساعدكم على اجتيازها في أحسن الظروف والأحوال بإذن الله. أول حاجة أو أول شيء هو ركز ولا تلتفت، يعني ركز في أمور الدراسة فقط، ولا تلتفت لأي ملهيات أو منبهات أخرى من أي نوع كان. يعني التركيز على الهدف ديالك هو الأهم في هذا الوقت هذا، واترك كل ما حولك من ملهيات كيفما كان نوعها، ولا خوف من يوم الامتحان ولا كيف سيكون يوم الامتحان، باش ما تخليش التشتيت يؤدي بك إلى فقدان التركيز. لذا ركز ولا تلتفت، فيوم الامتحان سيأتي وستجتاز الامتحانات في أي ظروف كيفما كانت، فلذلك ركز ولا تلتفت. وكذلك لها واصل في القرآن كدليل: ولا يلتفت منكم أحد وانظروا حيث تؤمرون. ولا يلتفت منكم أحد وانظروا حيث تؤمرون، اللي كتعني أنها ماشي آية خاصة، ولكن قاعدة من قواعد الحياة. يعني ركز على هدفك، ركز على توجهك، وانظر حيث تؤمرون. كيف قلنا، أول وصية ركز ولا تلتفت، وثاني وصية أبذل جهدك واطمئن. يعني ركز وبذل كل المجهودات ديالك في الحفظ، في الخدمة، في البحث، دير اللي تقدر عليه بدون تهاون. وبعد ذلك غادي تحس بواحد الهدوء النفسي، واحد الطمأنينة شديدة، بناء على طمأنينة رائعة في قوله تعالى: إن لا نضيع أجر من أحسن عملا. ودابا وصلنا لثالث وصية، اللي هي توازن لهدوء النفس. يعني توازن بين الدراسة والراحة النفسية كذلك. يعني تعيش إنسان طبيعي، توازن بين الدراسة والراحة النفسية ديالتك، وتستمتع بالحياة بممارسة أنشطة أخرى اللي تخرجك من هذاك الضغط ديال الدراسة، وتغير لك المود والنفسية باش تنفس على العقل ديالك وكذلك على الروح، باش من ترجع بواحد القوة ونفسية اللي كتكون مرتاحة باش تتابع الدراسة ديالتك والعمل بطاقة إيجابية أكثر. وهادو هما 3 ديال الوصايا للدراسة والحفظ: ركز ولا تلتفت، أبذل جهدك واطمئن، توازن لهدوء النفس. وبالإضافة 3 ديال الأدعية اللي عليك تحفظهم وتبعتهم لكل طالب اللي مقبل على اجتياز هاد الامتحانات هادو. وأول دعاء يمكن لك تقوله في هاد الأيام هادي، تقوله بالليل أو بالنهار أو أنت مقبل على الحفظ أو يوم الامتحانات أو اليوم الموعود، هو: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي. دعاء اللي كيشرح الصدر ديالك وكيملأ القلب ديالك بالأمل، وكيعطيك طاقة دافعة للأمام. كل ما وانت كتدعي بهذا الدعاء هذا وانت متخيل أنه سر من أسرار قوتك النفسية. يعني الدعاء الأول اللي قلنا: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي. أما بالنسبة للدعاء الثاني، دعاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، اللي هو: اللهم لا سهل إلا ما جعلته أنت سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته أنت سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. أجمل دعاء اللي يمكن لك تردو يوم الامتحان: يا رب أنت تجعل الصعب سهلا وكل شيء ميسر وسهلا. دعي بهذا وانت متيقن أن كل شيء سيكون سهل بإذن الله. أما بالنسبة للدعاء الثالث والأخير من قرآني ونبوي: ربي زدني علما وعلمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني. ربي زدني علما وعلمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني. يعني ما باغيش شهادة بس،
وإنما باغي شي حاجة اللي تنفعني في حياتي وطول حياتي ونتنفع بها في حياتي المستقبلية. هادو هما 3 ديال الأدعية اللي مهمين وغاليين تحفظهم وتعمل بهم ونفع بهم غيرك اللي مقبلين كذلك على اجتياز الامتحانات في كل المستويات، وتبعتهم لكل عندها الأبناء ديالها مقبلين على اجتياز كذلك الامتحانات. ربنا نفع بنا وبكم ويكرمكم ويفتح عليكم يا شباب ويناولكم كل اللي في المبتغى ديالكم، والسلام عليكم.